السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن الوضع الوبائي هنا ببلجيكا، وكذلك خبر فيه أمل كبير بالحصول على التسوية بالنسبة للمضربين عن الطعام، وكذلك أخبار أيضا عن فرنسا التي أصبحت قريبة من الإغلاق كما كان في الأول. ولكن قبل أن أبدأ هذا الفيديو أتمنى لكل من دخل أول مرة قناتي أن يشترك بها ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم، وأهلا بكم دائما بقناتي. وبالنسبة للوضع الوبائي هنا ببلجيكا، فقد سجلت بلجيكا خلال الفترة الممتدة ما بين 11 و17 من شهر يوليوز 1345 إصابة جديدة بفيروس كورونا، بزيادة 33% مقارنة بالأسبوع الماضي. وكشفت الأرقام التي قدمها معهد الصحة العامة خلال نفس الفترة عن وفاة شخص واحد بمعدل 0.9 وفاة يوميا في المتوسط نتيجة الإصابة بالفيروس، وبنسبة تقل من 60% عن الأسبوع الماضي، ليصل عدد الوفيات إلى 25213 حالة وفاة منذ بداية الوباء في بلجيكا. وتم إجراء ما يقرب من 70900 اختبار في المتوسط اليومي بمعدل إيجابي يبلغ 2.1%. وسجل خلال الفترة الممتدة ما بين 13 و19 من شهر يوليوز ما معدله 25.7 حالة دخول إلى المستشفيات يوميا بسبب فيروس كورونا، بزيادة قدرها 48%. وتم نقل 266 شخص إلى المستشفى بسبب كوفيد-19، بما في ذلك 87 مريض تم علاجهم في العناية المركزة. وتلقى أكثر من 82.5% من السكان البالغين الجرعة الأولى على الأقل من اللقاح، وتلقى 67.6% الجرعتين كاملتين. وهناك خبر مفرح للمقيمين غير الشرعيين هنا ببلجيكا، فقد أعلن المهاجرون غير النظاميون الذين دخلوا في إضراب عن الطعام منذ 23 من شهر مايو الماضي عن إنهاء إضرابهم، وذلك بعد مفاوضات مع الحكومة البلجيكية. وأدلى ممثل المهاجرين غير النظاميين بهذا الإعلان أمام كنيسة لبيغيناج في بروكسل. وقال ممثل المهاجرين المضربين أمس واليوم: كانت هناك اجتماعات مع الحكومة وأنصارها، لقد تمكنا من إبرام اتفاقيات لم يتم التصديق عليها بعد. نأمل حتى لا يكون هناك توتر وكرب داخل الكنيسة. اتخذنا قرارا بوقف الإضراب عن العطش ووقف الإضراب عن الطعام في الوقت الحالي. وقال المتحدث باسم المضربين محمد أحمد: هناك حل قيد التنفيذ. من الغد سيذهب الجميع إلى المنطقة المحايدة. هذا تعليق في انتظار الأرضية. إذا لم نحصل على ما نريد فسيتم استئناف الإضراب. ووافق غالبية المتواجدين بكنيسة لبيغيناج على تعليق الإضراب عن الطعام، حيث سيتم تشكيل فريق مسؤول عن المراقبة الطبية، حيث يتواجد البعض في حالة حرجة ويحتاجون إلى الذهاب إلى المستشفى. الجديد هو أنه بما أنهم رأوا بأن حالات المضربين عن الطعام تقترب من الموت، فمخافة أن يموت أي أحد منهم، فقد وافق المضربين عن الطعام اقتراحات الدولة، ولكن هم يقولون أنهم توقفوا نهائيا عن إضراب العطش. ولكن إذا لم تتم تلبية مطالبهم ولم يكن هناك وضوح في تسوية أوضاعهم من قبل الدولة، سوف يعاودون الإضراب عن الطعام. لأن الآن هم يناقشون مع الدولة أن توسع ما يسمى بمادة 9 بيس حتى يتمكن الأغلبية من تسوية وضعيتهم، لأنهم يؤكدون أنه لن تكون هناك تسوية جماعية، لن يكون هناك ريغولاريزاسيون كوليكتيف كما قال سامي المهدي أنه لن تكون كوليكتيف، ولكن هم ينظرون إلى أن الأكثرية التي تستحق تسوية وضعيتها يجب أن تأخذ الإقامة. لهذا هم وافقوا التوقف عن الإضراب مؤقتا حتى يروا ماذا هي الحلول التي سوف تقدمها الدولة.
خصوصا وأن إذا قال يعني حزب الاشتراكي سابقا أنه إذا توفي أحد من المضربين سوف يخرجون من الحكومة، وهذا كان سيمثل أزمة سياسية كبيرة هنا ببلجيكا. لذلك سامي مهدي يعني تفاوض معهم إلى غاية الآن لم تتضح كل الأمور التي سوف يتم تطبيقها في انتظار ما سيأتي، ولكن على الأكثر بأن هناك آمال في تسوية وضعية الأكثرية من المقيمين غير شرعيين هنا ببلجيكا. Fin de la grève de la soif, grève de la faim suspendue pour les sans-papiers de l'église du Béguinage et ceux de l'ULB et de la VUB. Aurélie Van Welde, vous êtes sur place devant l'église. C'est l'état de santé des sans-papiers qui a poussé à prendre cette décision. Tout à fait, Valérie, et vous le voyez juste derrière moi, la place devant l'église du Béguinage est remplie de personnes, des citoyens, mais aussi la presse, tout simplement parce que nous avons appris cet après-midi que les occupants de l'église du Béguinage, mais aussi ceux de l'ULB et de la VUB, allaient cesser la grève de la soif qu'ils ont entamée vendredi, ainsi que la grève de la faim qu'ils ont entamée il y a 60 jours, soit bientôt 2 mois, et qu'ils allaient également accepter de se faire soigner. C'est pour ça qu'une tonnelle vient d'être installée par la Croix-Rouge. Les grévistes vont sortir d'ici quelques instants pour se faire soigner. Alors, qu'est-ce qui explique cette suspension? D'après les représentants que nous avons eus, eh bien, ils nous expliquent que l'état de santé des grévistes est tel, c'est tellement détérioré, eh bien, qu'ils ne veulent pas prendre le risque d'un décès. Depuis plusieurs jours, depuis hier, des réunions sont en cours avec le secrétaire d'État à l'asile et à la migration, Sami Madi, mais les représentants nous l'ont dit, s'il n'y a pas d'accord, si les propositions annoncées ne leur conviennent pas, eh bien les grévistes pourraient tout à fait reprendre la grève de la faim dans les prochains jours. Peu avant 17h30, l'un des porte-parole des grévistes est sorti de l'église du Béguinage et a pris la parole devant la presse. Je vous propose de l'écouter. On a arrêté la grève de la soif et je répète, on a suspendu la grève de la faim. Qu'est-ce que vous demandez du gouvernement maintenant? Avoir juste de vivre dignement ici en Belgique. Il n'y aura jamais, madame, une régularisation collective. Ça, on sait, vous le savez. Vous voyez ce que je veux dire, madame. Mais avoir, comment dirais-je, des choses qui sont élargies, comme ça que personne, la première des choses, ne sera exclue. Et si on constate comme quoi que des gens qui méritent d'être régularisés, ils doivent être régularisés. Mais élargis sur base de quoi? Quels seront les critères? On n'a pas les critères, madame. Il n'y a pas de critères qui sont comment dirais-je, qu'on a discuté sur des critères, il n'y en a pas. Voilà, et Aurélie Van Welde, la réaction du secrétaire d'État à l'asile et à la migration, Sami Madi, il se dit soulagé. Tout à fait, dans un communiqué de presse ainsi que sur les réseaux sociaux, il s'est dit soulagé qu'enfin, eh bien, ces occupants aient décidé d'arrêter, de suspendre pour le moment la grève de la faim et de se faire soigner. Il se dit également fortement marqué par les événements de ces derniers jours, mais il réaffirme et précise qu'il n'y aura pas de régularisation collective. Cependant, il précise quand même, eh bien, qu'il va continuer ce travail de coopération avec les représentants des grévistes ces prochains jours. بعد أن توقفوا عن الإضراب عن الطعام وعن إضراب العطش، علق رئيس الوزراء البلجيكي ألكسندر دوكرو اليوم الأربعاء على إعلان تعليق الإضراب عن الطعام للمهاجرين غير نظاميين في كنيسة لوبيغيناج في بروكسل، ووصفه بالقرار الصحيح الوحيد. وقال ألكسندر دوكرو تم فتح المنطقة المحايدة، يعني ديك لا زون نوتر اللي درها سامي مهدي من قبل وزير الدولة لشؤون اللجوء والهجرة سامي مهدي لمدة أسبوع تقريبا، وهي متاحة للحصول على معلومات موضوعية حول الإجراءات في بلدنا. يمكن طرح الأسئلة على المواقف العامة والجوانب الفردية. وأضاف خدمات الهجرة تقدم أكثر قدر ممكن من الشفافية في نهجها، وتابع ليس هناك سوى طريق واحد في بلدنا هذا هو الطريق القانون. هذه هي الطريقة الوحيدة لتجنب القرارات التعسفية. لا يمكن للحكومة أبدا أن تقبل الابتزاز، سيكون غير عادل لأي شخص يتبع القواعد بشكل صحيح. كما أكد ألكسندر دوكرو أن الضرر المادي يمكن تفاديه إذا استمرت العواقب المادية، فإن كل من شجع المضربين عن الطعام في الأسابيع الأخيرة أو منحهم آمالا زائفة أو زودهم بمعلومات غير موضوعية سيتحملون المسؤولية.
وبالنسبة لفرنسا الذي ارتفع بها حالات كورونا بشكل كبير في الآونة الأخيرة، فقد قال رئيس وزراء فرنسا إن بلاده باتت تشهد حاليا الموجة الرابعة لفيروس كورونا، مشيرا لأن المتحور دلتا هي السلالة الطاغية بين حالات الإصابة الجديدة. كما قال كاستكس إن تفشي هذه السلالة الشديدة العدوى يعني أن فرض إجراءات أكثر صرامة باتت ضرورية، ولم يستبعد إعادة فرض إجراءات حجر صحي عام. وأعلن رئيس الوزراء الفرنسي جان كاستكس الأربعاء أن الدلتا هي سلالة كوفيد-19 السائدة حاليا في بلاده. وقال خلال كلمته لمحطة TF1 التلفزيونية: نحن نشهد الموجة الرابعة. وأشار كاستكس إن المتحورة التي رصدت لأول مرة في الهند قائلا: السلالة دلتا هي الشائعة وهي أشد عدوى. واعتبارا من الأربعاء أجبرت السلطات المتاحف ودور العرض السينمائي وحمامات السباحة على منع دخول الزوار الذين لا يحملون شهادة صحية تثبت تلقيهم اللقاح المضادات لفيروس كورونا أو نتيجة فحص يثبت خلوهم من الوباء. وهذه الشهادة الصحية سبق وأن كانت مطلوبة من قبل في المهرجانات التي يحضرها عدد كبير من الأشخاص، وكذا في الملاهي الليلية المكتظة، لكن اعتبارا من بداية أغسطس من بداية أوت ستكون مطلوبة أيضا لدخول المطاعم والحانات وركوب قطارات للمسافات الطويلة والطائرات، مع محاولة السلطات إبطاء انتشار عدوى الفيروس وحث السكان على التطعيم. كما قال المسؤول الفرنسي للمحطة التلفزيونية إن تفشي السلالة دلتا يعني أن فرض إجراءات أكثر صرامة أصبح ضرورة ولا يمكن استبعاد فرض إجراءات عزل عام جديدة. كما قال كاستكس إن نحو 96% ممن ثبتت إصابتهم بكوفيد-19 يوم الاثنين هم من الأشخاص الذين لم يتلقوا اللقاح بعد. وعبر رئيس الوزراء الفرنسي عن أمله في أن يصل عدد من تلقوا جرعة اللقاح الأولى بنهاية أغسطس لفندوت إلى 50 مليونا من إجمالي سكان فرنسا البالغ عددهم 67 مليون نسمة. وحتى أمس الثلاثاء بلغ العدد 38.1 مليون شخص الذين تلقوا التطعيم.